الحمد لله الذي خلق الموت ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رئيس الحفل الكريم وزملائي في المدرسة، إني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة حول اللغة العربية وأهميتها. يا أحبائي، إن الله تبارك وتعالى خلق الإنسان وعلمه البيان وأسبغه بنعمة النطق، وهي نعمة عظيمة جليلة من الله عز وجل، وأفهمه ذريعة النطق وطريقته، فيبين بها الإنسان عواطفه ومشاعره، أحاسيس القلب ودقائق النفس، دواخل القلب وخوالج النفس. إنه يشاهد الكون وما فيه، فتعلق المشاهدات ويرتسم له التأثرات في صفحات ذهنه، فيظهرها بهذه الطريقة من النطق. إن لم تكن فيخنق الإنسان ويزنق. وأشار الشاعر إلى أهمية اللغة فقال: بقدر لغات المرء يكثر نفعه، وتلك له عند الشدائد أعوان. فبادر إلى حفظ اللغات وفهمه، فكل إنسان في الحقيقة إنسان. يا إخواني، إن الإنسان من الأبد اتخذ لتعبير الأحاسيس وتقديم المشاعر لغات مختلفة في الأزمان المختلفة. اتخذ أحيانا لغة رومية، لغة سامية، لغة عبرانية، لغة كلدانية، لغة إنجليزية، لغة هندية، لغة محلية، وما إلى ذلك من لغات العالم، أن كثيرا منها بادت وهلكت، أنسيت وطويت، فنيت وغابت، وكثير منها أوشكت إلى الفناء والزوال، أوشكت إلى الهلاك والخراب. يا إخواني، لكن لغتنا العربية بقيت وتبقى إلى الأبد، دامت وتدوم إلى ما دامت السماوات والأرض، خلدت وتخلد إلى ما تعاقب الملوان، لأنها لغة معجزة، لغة إلهية، لغة خلقها اللطيف الخبير، لغة حية متدفقة، لغة لطيفة، لغة عميقة، لغة آفاقية، لغة عجائبها وغرائبها كثيرة أكثر، لغة دقائقها ولطائفها واسعة أوسع، لغة نواحيها وجوانبها شاملة أشمل، لغة أصولها وضوابطها قوية أقوى، لغة سلاستها وفصاحتها فصيحة أفسح، لغة بليغة ممتازة، لغة عقلية قوية، لغة قادرة على تبيين الأفكار تبيانا تاما، لغة واسعة كتاب الله لفظا وغاية. واكتفي هذه الكلمات، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.